السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الخامس ابتدائي نيفو 5 اني دو لونسينيومون بريمير من كتاب بور كومونيكي اون فرونسي. اذا غادي تكون عندنا ايفالياسيون اي كونسوليداسيون، غادي نشوفوا فيها كومونيكاسيون اك دو لونغاج لا باج 71 ديال لونيتي 2. دونك كما تشوفوا هذه هي كومونيكاسيون اك دو لونغاج. دونك لو تيم ديالنا كان هو لي دغوا لو دوفوار. هادشي اللي غادي نشوفوا في هاد ايفالياسيون اي كونسوليداسيون. غادي نشوفوا جو ميكسبريم قالك اون تيدون دي زيلوستراسيون سي دوسو انفورم تي كاماراد سور لي دغوا اي لو دوفوار دو لونفون. دونك عندنا واحد لي دوفوار كما تشوفوا، عندنا لي دغوا كاتبين مي دغوا و مي دوفوار. حنا غادي نعتمدوا على هاد الصور على هاد الملصقات هادو وغادي نحاولوا نكتبوا شنو هما لي دوفوار و لي دغوا ديال ان اونفون. إذا كما تشوفوا mes droits, j'ai le droit d'être respecté, j'ai le droit d'être aimé, j'ai le droit de donner mon avis, j'ai le droit d'avoir des loisirs, j'ai le droit d'aller à l'école, j'ai le droit d'être soigné, j'ai le droit d'être protégé et de vivre en paix, j'ai le droit d'être bien habillé, j'ai le droit de bien manger et j'ai le droit de vivre en famille. Donc كما شفتوا هادو واحد ان élève تيهضر ولا ان اونفون تيهضر كيقول لهم فوالا هادو هما لي دغوا ديالي. نمشيو لي دوفوار. قالك je dois aimer ma famille, je dois respecter ma famille, je dois écouter les conseils de mes parents, je dois obéir à mes parents, je dois ranger ma chambre, je dois prendre soin de ma santé, je dois aider ma famille aux travaux de la maison, je dois aimer ma famille. دونك كيما شفتوا هنا عندنا لي دوفوار و لي دغوا. دونك حنا فاش غادي نقدروا نبداو بواحد الجمله كيما غادي نكتب لكم هنايا. ممكن نقولوا شاك اونفون، كل طفل، شاك اونفون ا دي دغوا، عنده كل طفل عنده حقوق. بحالاش كوم لو دغوا ديتر ريسبكتي. اذا غادي نديرو كوم ونديرو لو دغوا ديتر ريسبكتي. شوف انا بديت لكم بداك جي لو دغوا ديتر ريسبكتي، نتوما ديروا تحيدوا داك جي وتخليو غير لو دغوا. Le droit d'être respecté, virgule, le droit d'être aimé, عاوتاني le droit de donner وداك مون ترجعوها son, le droit de donner son avis. إذا مون غادي ترجعوها son avis، وإلا كانت عندنا سا ترجعوها، إلا كانت عندنا ما ترجعوها سا، وإلا كانت عندنا مي ترجعوها سي. هادو هما الحوايج اللي خاصكم تبدلوا وتكملوا داكشي كامل، تحطوا لي دغوا كاملين. إذا نكمل لكم أوغالمون. Le droit de donner son avis, le droit d'avoir des loisirs, le droit d'aller à l'école, le droit d'être soigné, le droit d'être protégé et de vivre en paix, le droit d'être bien habillé, le droit de bien manger et le droit de vivre en famille. اذا كيما شفتوا هادو هما لي دغوا. عاوتاني نكتبوا في الاخر فاش نبغيو نهضروا على لي دوفوار نقول كوم الا دي دغوا، بحال اللي عنده حقوق عنده واجبات. الا اوسي دي دوفوار كوم داك جو دوا نديرو لو دوفوار دو. اذا نديرو لو دوفوار دو ونديرو هذاك اللي من بعد نحيدو جو دوا ونديرو لو دوفوار دو. كوم لو دوفوار ديمي سا فامي، ما قلنا ترجعوها سا، او مو ترجعوها سون، و مي ترجعوها سي. لو دوفوار ديمي سا فامي، le devoir de respecter sa famille, le devoir d'écouter les conseils de ses parents. احنا رجعنا mes parents رجعنا ses parents. Le devoir d'obéir à ses parents, à mes parents, à ses parents, le devoir de ranger sa chambre, sa chambre, le devoir de prendre soin de sa santé, ma santé, sa santé, le devoir d'aider sa famille, ma famille, sa famille, aux travaux de la maison, ou le devoir d'aimer, le devoir d'aimer sa famille. Donc كما قلنا تنحيدو داك جو دوا تنديرو في بلاصتها لو دوفوار دو. ولا كانت عندنا ما ترجعوها سا، ولا كانت عندنا مون ترجعوها سون، ولا كانت عندنا مي ترجعوها سي. اذا هذا هو الجزء الاول ديال الدرس. نمشيو للجزء الثاني ولا هو جو غيان فيستي. قالك اون تيدون دي زيماج سي دوسو دي سو كان اونفون دوا فيغ ا لا ميزون. اذا شنو خاصو يدير في المدرسه، يعني لي دوفوار الواجبات اللي عليه اللي خاصهم يديرهم في المدرسه. اذا كما تشوفوا في الصوره الاولى عندنا فيغ لي دوفوار، دورمير طو، سو بروسي لي دون. انا نحاول نعتمد لكم على هادو، نحاول نكتب لكم شويه ممكن تزيدوا نتوما. دونك
à la maison chaque enfant doit faire les devoirs. إذا كل طفل في المنزل كل طفل شنو خاصو يدير؟ خاصو يدير لي devoirs ديالو. دورميغ طو، خاصو ينعس بكري. سو بروسي لي دون، يغسل سنيناتو. ممكن نزيدو رونجي سا شومبغ، يعني يرتب البيت ديالو. في على بروبروتي دو لا ميزون، يعني يحافظ على النظافة ديال المنزل. هادو بعض الحوايج اللي خاصو يديرهم في لا ميزون. ممكن تزيدو شي حوايج اخرين اذا من عندكم، انا حاولت نكتب لكم شويه. دونك هذا هو الدرس ديالنا. كان عندنا في كونسوليدا ايفالياسيون اي كونسوليداسيون ديال لونيتي 2، قلنا ديال بور كومونيكي اون فرونسي. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا مزيان. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم. شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعه قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو اكيد الا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس تنقدموا في القناه مع الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك. غادي تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله، والى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.